وراكم رايحين؟ انا رايحين سوق لامارتين. ما شفتوا والو اليوم احنا؟ ما قال الحصادين ما سمع حتى واحد. ما تحركوا قبل ما السلام عليكم الحالة، يلا. سي محمد حبس، السوق لامارتين ما يخدمش اليوم، كذبوا اليوم ما كانش السوق. راهم هنا، راهم هنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كاين مجاهدين هنا. شنو هو المجاهدين هنا؟ جدرمية. علاش نعطي راهم يجروا مور الزوالية اللي خموا في حماش يعيشوا ولادهم. هاد العين تشوف فيك وهادي تعزك. زوج أتاي يا جمال. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. راني جبت لك واش لازم. داخل كل المواقع راهي معلمة بالأحمر. خلاص صحيت. واش بيك مقلق؟ ما كان والو. المهم أنني الليلة إن شاء الله نمشي لتونس. السلام عليكم. Halte là, monsieur Bitat. T'es encerclé, mon gars. Lâche ton arme. Vas-y. Et deux, trois. Trois quoi, monsieur? Ben, pardi. Didouche, capote, Ben Boulaye dans le. Voici le troisième rejeton de la Toussaint Rouge. Embarquez-le. الجزائر اليوم صباح الخير. الو صباح الخير. معليش تجوزي لي رئيس التحرير تاعكم؟ اسمح لي، اليوم الخميس فريق التحرير ما يخدموش، غدوه ان شاء الله يكونوا في المكتب. صح صح. تبعت أحلامي ونسيت غرامي وعلى شوهامي سلبتي لحياتي. كنت معاك نمشي في ضياع، شفت هواك داني للقاع. كنت معاك نمشي في ضياع، شفت هواك داني للقاع. ما حسبتش الفاني خداع، مشيت في صحراء ما فيها مياه. علاش الدنيا هكدا دوارة، فيك حياتي يا انا بالمرارة. خليتيني نمشي بالحيرة، قسيتي قلبي على وردة جميلة. تبعت أحلامي ونسيت غرامي وعلى وهامي سلبتي لحياتي. تبعت أحلامي ونسيت غرامي وعلى وهامي سلبتي لحياتي.